السلام عليكم، كلشي بخير؟ مزيان. سمحوا لي على هاد ال retard هذا اللي تعطلت عليكم بزاف. وقيلا نهضر لكم واحد الموضوع ديال كيفاش تعرف بنادم واش مزيان ولا ماشي مزيان. هو الا كنتي مثلا نتايا كتشوف مثلا شي حد صافي كتقول ليه، صافي كتقول في راسك بانه هاد السيد مزيان من خلال التصرفات ديالو، من خلال غير كتشوف كيبان درويش. ولكن بحال هاد النوع هادو اللي تكون مثلا تيخدم في واحد الخدمة اللي فيها الكرفي، مثلا موظف، مثلا عايش مع بنادم ميكروب، الطبيعة ديالو هو هكاك، فهمتي؟ الطبيعة ديالو دابا، الطبيعة ديالو كتبين لك بانه راه درويش، ولكن خلف الكواليس راه حاجة اخرى. ما عمرك ما تشوف شي واحد تبان درويش صافي تقول هذا درويش هذا مزيان صافي راه نخدم معاه، راه ندير معاه واحد البيعة وش عليه، لا، غادي نفطك. انا هادي طرات لي، هاد المرة طرا لي شحال هادي، مشيت باش ناخد واحد التجربة. دابا التجربة اللي كنت باغي ناخد انايا هي بحال مثلا واحد ال quartier جات على البحر، و دابا هنا اللي كاين هنا لاباس عليهم، ومن هنايا الطبقة المتوسطة، ومن التحت كاين الطبقة الفقيرة. هاد واحد الدري مشيت صليت في الجامع، جا عندي قال لي شوف انت مزيان، انت ظريف، وانا ما خصك حتى خير معايا، وانا كذا كذا كذا، كنتو راك عارفين. صافي هذيك قلت لي ماشي مشكل، قال لي شوف تخدم معايا، عندنا واحد ال supermarché تخدم تعلم. انا جاتني منين جاني الناس، انا باغي ناخذ واحد التجربة، نشوف بنادم كيفاش عايش تما، ونشوف هذا كي داير بعدا. مشيت قال لي عندنا supermarché تخدم معايا واحد 1500 درهم في الشهر. قال لي عندك واحد، قال لي شوف، قال لي تبدا قول واحد 10 السوايع، قال لي تبدا من 9 تسالي مع 10، لا تبدا مع 9 وتسالي مع 7. قلت لي ماشي مشكل صافي. فوقاش نبدا؟ قال لي صافي اجي. تيبان درويش مزيان. صافي بديت تنخدم معاه. جا في واحد الموقع صراحة زويون، ماشي قدام البحر انما لداخل، باقي ما البرماس مازال ما بداش واحد الرواج ديالو. شي واحد شوية بديت نخدم معاه، حتى وليت نخرج مع تبدا مع 9 تخرج مع 11، يعني كنضرب 14 للساعة، مابقاش 10 السوايع، يعني زاد ليا واحد 4 السوايع. انا خديت واحد التجربة باللي انا وتا حتى المكارب تيجي كيسولك انت منين جاي، شنو كدير، تبقى يدخلك في التفاصيل، وداك التخلويط وداك الشيء ديال التخربيق وديك الهضرة الخاويه. عكس هذوك ما تاخذ من عندهم والو، هذوك ما يوقفوا معاك، ما يديروا معاك حتى شي حاجة، ما مقرد عليهم، فهمت؟ والاخرين اللي لاباس عليهم هادو، فهمت؟ هادو بعدا تيجي كيطلع لك ال moral، كيضحك معاك بشكل، فهمتوا؟ بلا ما ندخلوا واحد الجانب، بلا ما ندخلوا في واحد الجانب اخر، ولكن كنشوف انايا تيتعامل واحد المعاملة كتحس كتحس مزيان، راسك مزيان، فهمتي؟ كيطلعوا لك ال moral. وطبعا المتوسطة راك عارف نتوما، راه هادوك هما الطبقة اللي واكلين الطق، فهمتي؟ تيتظاهروا بانهم تي عندهم هذوك الناس لابسين، زعما حنا راه عندنا هذا موضوع بوحديتو. صافي اذا بيا كنخدم 14 ساعة، ضربت معاهم تقريبا شي 5 ايام. قال لي ضربت معاك، قلت لي شوف، قلت لي هاد الشهر واش انا نتخلص فيه؟ قال لي شنو يقول لي، صدمني. قال لي وا لا، و انت خصك تعرف كلشي بعد عاد تخلص داكشي. شوف. منين جات؟ من الجامع. انت درويش، ما يخصك معايا حتى خير، عندك 1500 درهم و10 السوايع ديالك. تا اذا به طلع معايا groupe. هادشي باش نقول لكم انايا، بنادم اللي مقرد علو تيخدم مع بنادم اللي مقرد عليه ما يديرش معاك زوين. هذه خشاها في المؤاخذة، ما تصورش منه يدير معاك زوين، غينفضك. انا ديك الساعة تكون كملت معاه غينفضني، ما يخلصنيش في ديك الشهر، وبأدبيه ما خلصني غير بزاف وبنص الثمن. انا ما عندي ما ندير بفلوسو انايا، ولكن تبقى انا عرفت انا كي داير من الاول، انا عرفت كي داير من الاول. انا اللي خلاني مشيت تما هو نشوف بنادم كيفاش عايش، نشوف بنادم كيفاش يتعامل، نشوف ديك المنطقة اللي تما كيفاش بنادم اللي لاباس عليه كيفاش عايش، بنادم اللي ما عندوش كيفاش عايش، بنادم متوسط عليه كيفاش عايش. تلقى مشكل غير مع بنادم المقرد، انا مع المقرر، انا مع المقردين اللي يقدر ينفضك، يديلك راس، يديلك رزقك، يبدا يعقلك، يبدا يتمسكن عليك، يبدا يشكي عليك، وما تصور ما عنده والو. تيدخل بديك الدخلة ديال انا راه مزيان درويش، زعما راك تبان فيه زعما راه مزيان، وراه ما مزيان ما والو. ديما بنادم المقرد عليه راه باينة. une fois تشوف شي واحد تيخدم مع بنادم ميكروب، هادو خاي يمشي يصلي في مكة، راه ينفضك. علاش؟ حقاش تبان ليه فيها بانك انت درويش كتصلي في الجامع، كيبان لك راه يضرب عليك الكورفي ويبدا يعطيك هذيك الهضرة ديال والو، اللي يبيع لك الاوهام بان راه ندير معاك زوين، نوقف معاك، راه ما يوقف معاك والو. ديما هادي خشوه في المعادلة، ديما هادي بقى على بال ويضرب عليك الكورفي، يقدر ما يخلصك حق مسني معاه لا contrat لا والو. المهم صراحة لهنايا هادي واحد التجربة ديرو بها، غتنفعكم بزاف. و وقال طولت، وقال غبرت في هاد الايامات، غبرت في هاد الايامات، سمحوا لي. المهم الا عجبكم الفيديو ديروا j'aime، ديروا subscribe وبارطاجيو هاد الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. شي commentaire، شوف قولوا لي شي تجربه مرات بكم وقولوا لي كتبوا لي في ال commentaire، راه كنطالع على كلشي. يلا تهلاو.